Citoyens, citoyennes، مواطنين، مواطنات، نوميديين، نوميديات، مساء الخير، bonsoir، azul fellawen، bonsoir tout le monde. Bon, bien sûr ما ننساوش le côté à tendance islamiste، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Voilà. Donc le live de ce soir, il va pas durer، ما يطولش بزاف. على كل حال مرحبا ب les auditeurs تاعنا. ما كانش موضوع رئيسي، y a pas un sujet principal. تعرفوا علاه؟ Parce que من ناحية السلطة المتسلطه على الجزائر y a une inactivité totale، لا حدث، ولا حدث هذا اخطر من الحدث. من ناحية المعارضة التي عندها طبيعة كلباويه تنابح بدون فائده، يعني c'est même pas des chiens اللي مدربين وكتاش ينابحوا هكذا. Donc ما عندناش un sujet central في الجزائر. اي خلات، c'est pas une nouvelle. الجزائر خالية ماهيش nouvelle. النظام يقتل في الشعب لا حدث، ce n'est pas une nouvelle. النظام قهر الشعب ماهيش nouvelle. زيطوط، عبدو سمار، عبود هشام، بن سديره، انور مالك، الكابران، الكابورال، l'adjudant-chef يكذبوا عليكم، لا حدث، ce n'est pas une nouvelle. خلصونا المواضيع، لحقونا تاع هز يديك يبانو طوابقك. انا نعترف في اليوم باللي الكوافا والبكبك والبوقوقو وكما يقولوا حنايا حرش الحوافر غلبوا الفهامه. قدر الله ما شاء فعل. حميره تنهق يا حميده، اني بعثت لك le lien، ارواح لكان ماكش occupé. Je sais que tu as des soirées mais tu peux nous rejoindre. حميره تنهق وتاكل في بعضاها. شكون اللي قاعد يسلك في الفاتورة؟ شعب الجزائر. على بالكم بلي والله العلي العظيم التعليق عاد ما عنديش، ما عادش قادر نعلق، قادر غير نضحك. ما عنديش تعليق، ما لقيتش واش نقول. ينطق l'escroc ارهابي، ارهابي فعلا ارهابي، زيطوط ومنظمة الكرامة ورشاد ومؤتمر الامة ارهابيين. ينطق يقول لك بن حليمة ولا قضية بين فرنسا والجزائر، وماكرون عيط يتهدد على تبون بن حليمة. والله شوفوا، شوفوا راني نهضر مع les auditeurs تاعنا اللي يعرفوا جبهة القوى الحية ويعرفوا الكريا ويعرفوا le CRN ويعرفوا سي احمد بوعكاز، رحماني، يسعد فريد، حسين ميهوب، مسيو بوراس، هادو المناضلين اللي كانوا من الشريحة الاولى في النضال، حبيتو ولا كرهتو. مثلا انا كان سي احمد بوعكاز يحب يذكر بالتواريخ، انا نقول لكم هاد الطحانين كاع le 22 فيفري في فرنسا، l'association الجمعية اللي طلبت تصريح باش تتظاهر مع الشعب الجزائري في سان ميشيل، جمعية Repère يترأسها monsieur le grand monsieur رحماني محمد الياس، ما كانش واحد اخر. خرجناكم شاف سان ميشيل حبيبات وكملناها ب conférence. On a invité monsieur Ali Benouari, l'ex-ministre, qui a ramené des amis à lui, dont monsieur Jamal Dahiri. Hossein Mihoub était avec nous à la première manifestation, ainsi que d'autres, les vidéos حاضرين. ومن بعد جاو الكوافا وجاو البكبك وجاو البشامق وجاو القشاقش وفلقوا la révolution. وفلقوا si vous voulez le projet de la canalisation de la colère populaire qui devait aboutir à une révolution qui va libérer l'Algérie. كان لازم يلحق الى ثورة تحريريه. عدت نسمع في حوايج، والله يا جماعة كون ندري صح باللي ماكرون يعيط ويدير chantage لتبون على بن حليمة، دوك نقول لتبون انت الرايس وانت النبي المرسلة وانت رسول اخر الزمان، وانت هو ما على باليش واش، وانا نتبعك. يا ربكم الداب هذاك المعربز l'arabisé le buté dans sa tête حب يدخل لكم باللي فرنسا تستعمل كابران. كابران تضغط بها على الجزائر. ما لقيتش على بالكم نسكر ولا نزطل ولا نشم la colle ولا نضرب الصاروخ، ما حبتش تدخل فيا، ما قدرتش نفهمها. ما c'est incroyable. يعني الاستغباء والغباء والاستبغال والتبغيليت الى اقصى درجه قاعدين يدزوا فيه. باش نجيبها لكم من الاخر، les accords de Dublin، بن حليمة يروح لاسبانيا، ما فيها ضغوطات ما فيها خبوزات. وكون يروح la Belgique، la Belgique ترجعو لاسبانيا. وكون يروح la Suisse qui est signataire des accords au même titre que les accords de Dublin، يرجعوه لاسبانيا. وكاع اوروبا هذه ترجع ربو لاسبانيا. Voilà. اللي يقول لكم اسبانيا ماهيش دولة قانون نتحداه، روح شارع اسبانيا في المحكمة الأوروبية لحقوق الإنسان، نتحداك انت البقباق تاع زيطوط وصحابك واللي زيك واللي معاك وعبدو سمار و Canal 22، روحوا شارعوا اسبانيا وجيبوا حكم من المحكمة الأوروبية لحقوق الإنسان أنه عبد الله a été extradé vers l'Algérie, même pas extradé plutôt, même pas rendu. En fait, رفضوا له، حاوزوه من بلادهم، رفضوا له l'asile politique. باش تفهموا حاجة نفهموا الشعب، الشعب ما يغلطش. عندي 3 سنين وانا نبعبع ولا نابح ولا قولوا كيما حبيتو. Est-ce que نهار عمري قلت لكم القضاء العسكري الاحكام اللي صدرها عليا par rapport الفرار تاعي من صفوف الجيش الى الخارج احكام تعسفيه ولا احكام غلطه؟ Est-ce que c'est des jugements غلطين ولا un jour j'ai dénigré la justice militaire؟ Je suis déserteur، حكموا عليا مع الاول بالاعدام لانها désertion en un état assimilable à état de guerre، من بعد commuée par contumace à 20 ans، بعد 10 ans، هذا ال tribunal militaire. Jamais قلت المحكمة العسكرية ظلمتني.